Bismillahirrahmanirrahim. Donc aujourd'hui, on va voir rapidement comment faire la transformation. Un exemple que nous avons un exemple comment faire la transformation d'un diagramme de classe, le code d'IANA. Donc, c'est un exemple, un passage, il est déjà chez Bebkhedemna, ou l'examen de passage 2017. Nous avons la partie UML ديالو خدمنا حتى البارتي POO و ايفينمونسيال. دابا المهم عندي غير بغيت نعطيكم واحد الفكره كيفاش يدوزو هما اصلا في لي لونسي. راه عطاو البي او او تابع اليو ام ال، كيفاش نقدروا نحولوا دياغرام يو ام ال دياغرام دو كلاس لاش للكود. بحال دابا هاد ليكزومبل عندنا كومبيان دو كلاس، عندنا لا كلاس جوور. دونك عندنا اون ايكيب donc composé, bien sûr, équipe عندها les champs ديالها private, nombre de matchs gagnés, type ديالها byte ou int, le nombre de matchs joués, le nom de l'équipe ou la ville. وعندنا واحد l'agrégation. Une équipe, elle est composée de plusieurs joueurs, 25 joueurs. Un joueur appartient à une seule équipe. ولا لاحظتوا هنا عندنا واحد السهم في هاد l'agrégation. Ça veut dire quoi? Ça veut dire avec la flèche, يعني كاين النافيغابيليتي. يعني كنا شرحناها ان ملي غادي ندوزو دابا للكود ايكيب غتكون فيها طابلو ولا ليست ديال لي جوور، ولكن جوور ما نديروش فيه ان اوبجي دو تيب ايكيب. بيان سور جوور عنده دات نيسونس، عنده واحد لو شون بوليان اي ريزيرفي اي اون ريزيرف، عنده واحد لو نون وعنده واحد لا بوزيسيون وعنده واحد لا فونكسيون كالكولي بريم. هاد كالكولي بريم راه شرحوها دونك هنا في الدياغرام دو كلاس، ما شرحوهاش كيفاش تحسب، ولكن في بي او كانوا شرحوها. وعندي لي كابيتان إليريت دو جوور وزايد واحد النومبر دو ماتش جوي، وعنده كالكولي بريم ديالو فونكسيون اخرى. دونك ريديفينيو لا فونكسيون كالكولي بريم. بيان سور عندي اون ايكيب اللي كومبوزي دان سول انترينور، يعني عندي اغريغاسيون. دونك ايكيب راح تدير حتى لي رول، جيت ايكيب كاينه ايكيب، جيت انترينور. دونك وعندي اني دو كونطرا، وعندي دات ديبي دو كونطرا في انترينور، وعندي لو نون ديالو والبريم. و استيمي فان دو كونطرا قلنا غنديرو هي دات ديبي دو كونطرا بوان اد ييرز باردون، وتاجوتي ليها لا دوري باردون لاني دو كونطرا. دونك هنا بيان سور بيسكو عندنا كومبوزيسيون لا اغريغاسيون 1 يعني ايكيب خصنا نحطو فيها واحد لوبجي دو تيب انترينور. بيان سور عندنا سهم في لا كومبوزيسيون ولا في لاغريغاسيون، يعني انترينور ما نديروش فيه اوبجي ايكيب. نشوفوا غابيدمون لا سوليسيون كيفاش دزنا من الدياغرام دو كلاس للكود. دونك هاي كلاس جوور، لي زانفورماسيون ديالها، لي شون، دونك لي كونستركتور انسي دو سويت. وقلنا هنا لا فونكسيون كالكولي بريم درناها فيرتويال لان غنريديفينيوها لا كلاس كابيتان. وعطاوكم في لينونسي كيفاش تكالكولي بريم في لينونسي ديال بي او ماشي ديال الدياغرام دو كلاس. بيان سور كابيتان هو شي ايريتي من جوور على حساب الدياغرام دو كلاس، نديرو دو بوين. وعاودوا هادشي شرحوه بيان سور بالديتاي في كما قلنا في البي او لينونسي ديال البي او. عطاو بيان سور اوفررايد الكالكولي بريم لان ريديفينيوها، وزدنا عليها واحد بلس 50 فوا لو نومبر دو ماتش جوي، يعني كالكولي بريم ديال لا كلاس مير اللي هي جوور زائد 50 في النومبر دو ماتش. كلاس اونترينور نفس الحاجه، عندها لي شون، عندها دات ديبي، دات بيان سور اني كونطرا، كونستركتور، وعندها استيمي فان كونطرا هي شنو قلنا ديبي دو كونطرا بوان اد ييرز اني كونطرا. تري بيان. نشوفوا لا ديرنيير كلاس هي ايكيب. لاحظتوا كما قلت لكم باش ندوزو من الدياغرام دو كلاس للكود ما تنساوش اجوتيو واحد ليست ديال لي جوور، لان ايكيب كومبوزي دو 25 جوور وكاين سام جيت جوور، يعني راحتو جوور ما درناش فيها اوبجي ايكيب، ولكن ايكيب درنا فيها ليست ديال لي جوور. وعندها بيان سور ان سول انترينور وتا هي كان فيها سام، يعني نافيغابيليتي، يعني ايكيب درنا فيها اونترينور ولكن اونترينور ما درناش ليها اوبجي ايكيب. عقلتو تري بيان. دونك هذا هو الكود. بيان سور كنا خرجنا حتى البارتي ايفينمونسيال قبل شحال هادي، دونك رجعوا لي فيديو
وبالنسبه لي دابا المهم عندي هو الترانسفورماسيون من الدياغرام دو كلاس للكود، وغادي نحبس هنا. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.